عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أن دخل الإنترنت في كل بيت أصبح هذا حالنا. يقول له تركتك بعد بأحلامك، أقول لك احترام وشوق بالماضي. لا مو يا واحد، تركتك بعد بأحلامك احترام وشوق بالماضي، أقول لك بعد عفت الموبايل ما أكنك لأن أنا العشق أثر علي. سلب عقل الشباب مراية مو جوال، وبس اللي عنده انت ينام بالعشرة. نعلتينك يا نارش طببك للبيت، تسودنت بنصبتك ليلة القشرة. نسيت امي وقمت ما اشوفه هواي، واشوف اهلي قمت من تنصب سفره، واذا تعلوله بيها الراوتر موجود بس رجاج تسمع صاحبة حسن. قبل على القبلة يسأل من يجي الخطار، وهسه الرمز صاير جامع وحضره، الصلاة تأخرت والجامع يصيح، وكتاب الله انهمل ما حصلوا أجر. الحياة تغيرت من قبل الانترنت، وعلى الوجات ضيع عمري نص عمره. ترد جوالك وهواي اصدقاء تشوف، بس ما تلقى صاحب ساعة العسر. انتهى امر الكتب والشعر والوجدان، وغزال السيلفي والكحله والحمره. تغاضينا الشباب وقلنا عشاق، الشايب كل شي يسوي بالجروب، مرة يقول حلوة ومرة ابديش، ناس من على التسقيط محسوب. الله. تغاضينا الشباب وقلنا عشاق، الشايب كل شي يسوي بالجروب، مرة يقول حلوة ومرة ابديش، ناس اللي على التسقيط محسوب. ويزعل من تعوفه بلاية تعليق، اي والله كل عفو. ويزعل من تعوفه بلاية تعليق، ايش بيه عمو صبيح وعمو كلوب، بس يزعل على كلوب. مو شايف. تغاضينا الشباب وقلنا عشاق، الشايب كل شي يسوي بالجروب، مرة يقول حلو ومرة ابديج، ناس اللي على التسقيط محسوب. ويزعل من تعوفه بلاية تعليق، شبي عمو صبيح وعمو كلوب، مو شايف. اريد اليوم افضحه هنا يحبسوس وعلي حليل مجنون. يقول له عشقته وترك روحي وايفاه، عشقته وترك روحي وايفاه، وتذوق الحمرة كانت وايد فاها لا تترك العالم وايد فاها ترد لماتنا اللي كانت سويه. اللام هو مدخل الانترنت بالحاصل. يقول له تعبت من التكنك حيل ولان، وبعد لا صحبه لا جلسات ولا قبل ضيف اللي يجينا ونس، ولا يدور الرمز بس يمر عليه. يقول له تركت الفيس بغيابك وفيبر، ولا تلقى مثل شخص وفي، بار احبك داخل المنزل وفي البر، لانك اغلى من كيكي وويشات. عبر حزني على تويتر وويشات، يا محبوب ايش بدر مني، ووجيت وصفق وقل يا حاجيت.